بتتميز الكلاب عن باقي الحيوانات بذكائها الكبير وإخلاصها للإنسان. كتير من الناس بيعتبروا كلابهم من أقرب أصدقائهم علشان بيشوفوا فيهم كل صفات الولاء والإخلاص والتضحية. ووجد الباحثون إن بعض أنواع الكلاب تختلف في القدرات الفكرية، وبيكون في تفاوت بين السلالات من ناحية الذكاء وسرعة التعليم وسهولة التدريب. أهلا بيكم، إحنا قناة ميكس دوكيومنتري بالعربي. ما تنسوش تعملوا اشتراك وشير ولايك، ويلا بينا في رحلة ممتعة عن أذكى أنواع الكلاب في العالم. كلب البوردر كولي. حصل كلب البوردر كولي على لقب أذكى كلب بالإجماع تقريباً، وبيتميز الكلب ده بنشاطه العالي وحركته المستمرة، وبتكون طبيعة الكلب الدائمة إنه بيبحث عن مهمة علشان يقوم بيها، وبيكون نوع الكلاب ده من أفضل أنواع الكلاب لرعاية الأغنام في العالم. كلب الراعي الألماني أو جيرمان شيبرد. بيشتهر كلب الراعي الألماني بسبب شخصيته المتميزة، بيكون مخلص بشدة لأصحابه، وهو كلب يتمتع بذكاء كبير، وده اللي بيخليه عنده قابلية للتدريب بشكل كبير، وكمان يقدر يفهم التعليمات بسرعة كبيرة وينفذها بكل سهولة. علشان كده بيتم استخدام الكلب ده في الحراسة والبحث والإنقاذ، بالإضافة إلى تربيته كحيوان أليف. كلب الجولدن ريتريفر. بتتميز سلالة الجولدن ريتريفر بأنها من سلالات الكلاب الأمريكية شديدة الذكاء، وده بيساعدها إنها تتعلم أي شيء بسرعة كبيرة. وبتكون الكلاب دي واحدة من أكتر سلالات الكلاب انتشاراً في مساعدة المكفوفين وذوي الإعاقة البصرية. ولو شفنا الكلاب دي على الجانب الشخصي، بتكون كلاب ودودة ومرحة ومخلصة لأصحابها بشكل كبير. كلب الدوبرمان. بيتميز كلب الدوبرمان بذكائه وسرعته وقدرته على التحمل. بيكون جسمه عضلي رياضي، وفي الغالب بيستخدم في الحماية والحراسة وكمان تتبع الأثر. كلب الدوبرمان بيكون مهدد بالخطر من الآخرين بسبب ذكائه المفرط وقدرته على كشف أي مصايب وإمساك أي شخص مذنب أو مخطئ. كلب لابرادور ريتريفر. بيكون كلب لابرادور ريتريفر عنده شعبية كبيرة جدا في أمريكا بسبب الصفات الكتيرة اللي بيتميز بيها. فهو كلب ذكي وودود ونشيط، بيتم استخدامه في الرياضات اللي بتعتمد على خفة الحركة والمنافسة. كلب بابليون. بتتميز سلالة كلب بابليون بأنها من أذكى سلالات الكلاب، وكمان بتتميز إنها كلاب مرحة وحذرة وشجاعة، وبيكون شكلها ملفت لأنها كلاب صغيرة في الحجم. وبتستخدم الكلاب دي في الرياضات المختلفة وفي الدعم والعلاج العاطفي للإنسان، لأنها تمتلك قدرة كبيرة على الارتباط القوي بالبشر. بتكون الكلاب دي عقليتها مختلفة عن باقي الكلاب الأخرى، وده بسبب الاعتقاد بأنهم أكبر وأقوى مما هم عليه، وده بيخليهم يتصرفوا تصرفات وأفعال غير مناسبة مع حجمهم وقدرتهم العضلية الطبيعية. كلب الروت وايلر. بيتصنف كلب الروت وايلر بأنه من الكلاب القوية اللي بتمتلك تاريخ طويل بالخدمة في أعمال الحراسة وأعمال الشرطة المختلفة. وعلى الرغم من شكلها المخيف للغرباء، إلا أنها مرحة ومخلصة لمالكيها جدا. بتتميز الكلاب دي بالسهولة في التدريب بسبب ذكائها، ويفضل يكون تدريبهم في المراحل المبكرة وتلقيهم لأوامر بكل حزم علشان تكون الصفات دي موجودة فيهم من صغرهم، علشان بعد كده تكون أي مهمة خاصة بيهم تكون سهلة وبسيطة، وبتكون أي رياضة تنافسية يقدر يعملها ويفوز فيها بكل سهولة.
كلب الماشية الأسترالي أو الراعي الأسترالي. من أهم الصفات الموجودة في الكلاب دي هي الذكاء الكبير والفرط في أداء الحركة. بيتم تربية الكلب ده للحفاظ على سير الماشية في طابور، لأنه عنده قدرة كبيرة جدا على فهم وتنفيذ أي أمر يطلب منه، وبيكون عنده علاقات وثيقة بأصحابه، وده بيخليه ينفذ كل أمر يطلب منه بشكل دقيق جدا دون حدوث أي خطأ أو إهمال في تنفيذ أي أمر يطلب منه. بس كده، دي كانت رحلة صغيرة عن أذكى أنواع الكلاب في العالم. يا رب أكون قدرت أشرح بشكل بسيط. في نهاية الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. وأي حد عنده أي فكرة أو مقترح أو موضوع جديد يسيبهولي في التعليقات. دمتم بكل خير.